أصدقائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مهارات الصوت. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الطنين أو الرنين الصوتي. يعني إيه الطنين أو الرنين الصوتي؟ باختصار، ليه الكنائس والمساجد والمعابد وقاعات المؤتمرات بيعملوها بسقف عالي قوي أو بقبة كبيرة؟ ليه؟ قال لك زمان ما كانش فيه مكبرات صوت، وبالتالي إن عملية إن هو يعمل سقف عالي دي بتعمل حاجة بتكبر الصوت، يعني ليها اساس فيزيائي انها بتعمل عمليه تضاعف الصوت وتضخيم للصوت، وبالتالي بتكبره وبتسمع الصوت فيه حلو قوي. يعني انت بتحب تسمع صوتك في اوضه فاضيه خالص ما فيهاش اي حاجه، تبدا الجلاله تاخدك وتبدا تقول. تحب تسمع صوتك في قاعه فاضيه ما فيهاش اي حد، عشان صوتك بيردد فيها وبيبقى عالي وبيبقى رنان. هي دي صفه الطنين الصوتي او الرنين الصوتي. الطنين او الرنين الصوتي بيحصل في الحنجره البشريه بالظبط زي ما احنا قلنا في المعابد وفي المساجد. طب الكلام ده بيحصل ازاي؟ الكلام ده بيحصل في الحنجره بناء على عاملين. العامل الاول عامل عضوي، والعامل الثاني عامل مهاري. العامل العضوي اللي هو التكوين الحنجري، تكوين الحنجره نفسها وابعاد الحنجره وطول الاحبال الصوتيه وحجم الفراغ اللي موجود في الحنجره والتجويف الفمي والانفي، ابعادهم عامله ازاي وشكلهم عامل ازاي. ده الجانب العضوي او العامل العضوي. العامل المهاري ده بيعتمد على استخدام القارئ لوضعيه معينه، بحيث انه يعمل تركيبه من وضع الحنجره ووضع الفم ووضع الانف، وضع مثالي بيلاقي فيه صوته أفضل ما يمكن وأقوى ما يمكن ورنان بشكل جميل جدا. يعني باختصار، القارئ بيشوف الجانب المهاري بتاعه أو خبرته أو من تكراره لاستخدام وضع معين في خروج صوته. يعني مثلا إزاي؟ يعني مثلا جه في مرة يقرأ، لقى إن صوته جه يقرأ من هنا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل الصوت ده رنان؟ مش رنان، الصوت مكتوم. فبدأ انه بعد ما سمع التسجيل بتاعه يفتح صوته بشكل اكبر وبيقول: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه اللي حصل؟ ان انا عملت وضع معين ببقي وبمناخيري علشان اطلع بالصوت ده. هو ده الصوت الرنان اللي انا محتاج اسمعه مني. لما باجي اسمع التسجيل بلاقي ان الصوت ده والوضعيه دي انا كنت مرتاح فيها قوي، صوتي مش تعبان والجمهور مرتاح ومبسوط جدا من اللي انا بقوله. اذا كده انا وصلت للطبقه اللي صوتي او الوضعيه المعينه اللي صوتي فيها بيكون رنان وبيكون فيه مهاره الطنين الصوتي. وبكده عرفنا اللي بيأثر على الرنين الصوتي 3 حاجات: تركيب الحنجرة، تكوين الأنف، وتكوين الفم. وطبعا من المستحيل انك تلاقي 2 انا وشخص كمان مثلا عندنا نفس الابعاد في الحنجرة وفي الفم وفي الأنف. ده طبعا مستحيل. كل واحد ليه تركيب مختلف خاص بيه، لان الصوت بصمة مختلفة من شخص لآخر. اللي بيخلي قارئ صوته مفتوح وبيلمع ورنان وقوي، وقارئ تاني صوته مكتوم ومقفول ومغلق بالمعنى الشعبي اللي بنسمعه، هو الرنين الصوتي. هو ان القارئ الاولاني بيعرف يستخدم الطبقه اللي في صوته او الوضع اللي في صوته اللي بيخلي صوته رنان، التاني ما بيعرفش يستخدمه. فبالتالي لازم تتوجه لاخصائي صوتيات يقدر يساعدك انك تلاقي الطبقه اللي انت مميز فيها واللي انت شاطر فيها واللي صوتك بيكون فيها لامع وصوتك بيكون فيها احسن ما يمكن. الرنين او الطنين الصوتي محتاج مجهود كبير جدا، بيبقى عباره عن رحله بحث او تنقيب عن طبقتك او الوضعيه المناسبه ليك اللي انت صوتك فيها بيكون افضل ما يمكن. ازاي بكتشفها؟ ممكن تعمل كده بنفسك في البيت، تدريب تعمله في البيت. هو عبارة عن استخدام جهاز تسجيل او كاميرا، وتبدأ انك تجرب مواضع مختلفة وانت بتقرأ آية معينة. مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتسجل وضع تاني: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ووضع تاني: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وتبدأ تشوف صوتك كان أحسن في أنهي وضع من الأوضاع اللي أنت قلتها كلها، مع الأخذ في الاعتبار أن الوضع اللي تختاره يكون مريح جدا بالنسبة ليك، مفهوش تكلف أو تصنع، الصوت فيه طالع رنان وطالع لامع وطالع قوي وثابت ومنتظم. فلازم انك تسجل لنفسك وتسمع نفسك، انا كنت في انهي وضع بانهي شكل في اخراج الصوت كان شكلي كويس. ده طبعا جزء من اجزاء تمارين الفوناتكس اللي هو مخارج الحروف، الحرف خارج ازاي. فطبعا لو انت عندك علم بالعلم ده، لو انت عندك خبرة بالعلم ده، هتعرف انك تلاقي الطبقة الصوتية او الوضع الصوتي المناسب ليك. اخر نصيحة حابب اذكرها في الرنين الصوتي، طبعا اجهزة الميكروفون اللي موجودة حاليا حديثة جدا لدرجة انها بتقوم بعمل الرنين الصوتي، ولذلك يفضل التمرن بدون ميكروفون اكبر قدر ممكن. ليه؟ لانك انت ساعات معرض انك تقف في موضع ما فيهوش ميكروفون خالص، او الميكروفون اللي فيه مش مظبوط. ولذلك يجب انك انت تعتمد على نفسك ان صوتك الطبيعي بدون مايك يكون فيه خاصية او مهارة الطنين او الرنين الصوتي. لازم تجتهد وتلاقيها علشان تكون شكلك كويس دايما وتلاوتك دايما كويسة وصوتك نفسه كويس. لان انت لو اعتمدت على المايك بريق ولمعان صوتك بينطفي مع الايام، بيبقى العامل اللي انت مرتكز عليه هو محسنات الصوت او الميكروفون وليس صوتك. ولذلك اتدرب كتير من غير مايك. كده عرفنا يعني ايه رنين صوتي، وعرفنا ازاي نلاقي وضع الرنين الصوتي، وعرفنا ايه اللي بيخلي قارئ الرنين الصوتي عنده قوي وقارئ تاني الرنين الصوتي عنده ضعيف. كده خلصنا حلقة النهاردة. لو عجبتك واضافت لك حاجة جديدة يا ريت ما تنسناش بكومنت، ما تنسناش بشير. لو في اي سؤال او استفسار ما تترددش انك تتواصل معنا على وسائل التواصل الظاهرة امامكم دلوقتي على الشاشة، واللي موجودة في صندوق الوصف تحت الفيديو، وهتلاقي لينك الفيسبوك ورقم الواتساب بتاعي، وهتلاقي لينك الصفحة بتاعتنا على الفيسبوك اسمها ألحان السماء، تقدر تشاركنا وتقدر تتابعنا أول بأول. وتحياتي إلى أن نلتقي، كان معكم أحمد شفيق.